بكم فيديو جديد على قناتكم باك ايكو يد حفصة لامو. اليوم ان شاء الله غادي نعرفوا لو شابيتر 4 من لورغانيزاسيون اللي سميتو لا كرويسانس دو لونتربريز. غادي نعرفوا لي زانديكاتور كوانتيتاتيف كاليتاتيف لي مود دو كرويسانس انترن اكسترن لي موداليتي ديالهم تو سولا، وغادي نخدموا واحد ليكزامبل كي ديما حنا ديما كنخدموا تمارين. الوغ نمشيو دابا. chapitre 4 هو هذا سي لا كرويسانس دو لونتربريز، النمو ديال الشركه. فاش كنهضر على النمو ديال الشركه كنهضر على جوج ديال الحوايج، يا اما كبرات ليها لا طاي ديالها، يعني مثلا كانت صغيره ولات موين، وكانت موين ولات كبيره، كانت كبيره ولات هيبر كبيره، سي سا. Ou par une amélioration de ses indicateurs ou encore par un changement positif de sa structure. يعني اشنو هما لي زانديكاتور؟ كاينين كوانتيتاتيف اي كاليتاتيف، مازال نتعرفوا عليهم مزيان. يعني تشونجات لينا بوزيتيفمون ان انديكاتور، مثلا كان عندنا لو شيفر دافير ديال هذا العام هو 10000 درهم، العام الجاي جبت 300,000 درهم. بيان سور سي اون اوغمونطاسيون اللي كبيره، سكي في لا كرويسانس دو لونتربريز كبرات مزيان. دابا غادي ندوزو لي زوبجيكتيف دو لا كرويسانس. réalisation des économies d'échelle. اشنا هي économie d'échelle؟ هضرت عليها في الفيديوهات اللي قبل. هي مثلا كتنتجي بزاف ديال المنتوجات ولكن بثمن قليل. يعني اشنا هي بالفرنسي réussir à baisser le coût de production unitaire grâce à une augmentation de la quantité de production. يعني مثلا الا جينا المنتوج واحد كتلقى القيمه ديالو باش نتجتيه الفلوس ناقصين، ولكن نتجتي منه بزاف. هذه هي ليكونومي داشال. recherche des effets de synergie وهادي تا هي شرحته في الفيديو اللي قبل، ومهم هاد لو تيرم. هني l'effet de complémentarité التكامل، c'est la complémentarité entre entreprises ou activités permettant d'atteindre des résultats supérieurs. يعني هذا هو الهدف ديال النمو. فاش كتكبر وكتنمو هذا هو الهدف ديالك، انك تولي تربح مزيان، انك تنتج واحد المنتوج بقيمه قليله ولكن بزاف المنتوجات، انك دير واحد دي زيفي دو سينرجي مع شركات اخرين باش هكا تربح مازال المزيد من المال. pouvoir de négociation. شنو هو البوفوار دو نيغوسياسيون؟ en réalisant une croissance et en devenant grande. فاش كنوليو منميين وكنوليو كبار، l'entreprise cherche le pouvoir. شنو هو لو بوفوار؟ السلطه. عندك السلطه في واحد الدوله مثلا. l'influence sur tous ses partenaires clients fournisseurs ايتا بنك. يعني مثلا مشيتي للبنك بغيتي تشد كريدي كيقول لك انت من شركه، كتقول انا الشركه الفلانيه. الا كانت عندك لا كرويسانس كيقول لك وي مرحبا، هذه هي السلطه. كليون سمعك باللي هذا المنتوج ديال هذه الشركه، الا كنتي عندك لا كرويسانس كيقول لك هذا المنتوج هو اللي بغيت نشري انا. يعني كتكون عندك لو بوفوار سور تو لي بارتنير ديالك. فورنيسور فاش كيسمع انه بيخدم مع واحد الشركه اللي كبيره كيقول واه هذه فرصه ما كتعوضش، يعني هذه نعطيهم بثمن رخيص. والهدف الخامس، الهدف الرابع باردون، la taille critique. شنو هي la taille critique؟ Il s'agit de la taille minimale nécessaire pour qu'une entreprise se positionne et survit dans un marché déterminé. La taille critique هي ديك la taille، يعني أصغر حاجة ممكن تكون فيها في داك لو مارشي، اصغر حاجه. طبيعه الحال حنا كنهضروا ديما على المينيموم، انت طبيعه الحال غادي يكون عندك اكثر من ديك لا طاي. ليكسبيريونس لا كرويسانس اي ان سين ديكسبيريونس، يعني التجربه. بيان سور ماشي تجي وتجي تولي كرويسون، يعني فاش تيكون عندك اون كرويسانس راه هذه علامه على انك دوزتي واحد 3 سنين ولا 4 سنين ولا 5 سنين ولا 10 في الحرفه. اش كيتسمى هادشي؟ كتسمى ليكسبيريونس. دابا غادي ندوزو لي زانديكاتور دو كرويسانس. هادو ديما كيتحطوا في الوطني ديما، وخصكم تجيبوا النقط ديالهم حتى شي واحد الحاجه اللي بسيطه واللي كتجبدها من النص. عرفتي ديك اخرج من النص هي هادي. c'est l'ensemble des éléments qui prouvent qu'il y a une croissance. يعني هادو بحال قلتي العوامل اللي كيبينوا لنا بلي بصح كاينه كرويسانس. يعني ملي نجي عندك وتقول لك واش عندك كرويسانس في الشركه ديالك، غتقول لي ولكن ماشي غتقول لي غادي تسكت، خصك تعطيني الدليل على هاد الكرويسانس. حيت الا قلتي وما قلتيش لي الدليل دونك هذيك ماشي كرويسانس. مزيان، عندي الدلائل او لي زانديكاتور كوانتيتاتيف. شنو هي كوانتيتاتيف؟ هي ميزورابل، يعني كيتحسبوا، يعني شيفري. اي حاجه لقيتي فيها رقم شتي من الاخر 20% 300,000 درهم، اي حاجه فيها الارقام شيفري، يعني محسوبه.
Voilà, أنا أعطيكم أمثلة. Le chiffre d'affaires de 2 milliards de dirhams à 5 milliards de dirhams, la part de marché de 25%, l'effectif de 400 salariés à 600 salariés. يعني شنو اكتشفتوا في هذا الشيء كامل؟ هذا الشيء كلشي مزيان، ولكن علاش قلنا ليه كونتيتاتيف وما قلناش ليه كاليتاتيف؟ سي كوم رقم شيفري اي ميزورابل. مزيان، دابا غادي ندوزو لي زانديكاتور كاليتاتيف وهما العكس ديال لي زانديكاتور كونتيتاتيف. علاش؟ حيتاش هما نون ميزورابل ماشي شيفري، ما فيهمش الارقام لا يوجد. يعني واحد الحاجه اللي كتبين لينا بلي فريمون لونتربريز عندها كرواسونس، بلي شي حاجه زوينه بالنسبه للشركه تزاد عندها، ولكن ني با شيفري. انا نعطيكم امثله اللي اغلبيه كيكونوا في الوطن. دونك انا باش كنسهل عليكم الخدمه. création de filiale bien sûr، انك مشيتي وانتجتي فرع. بيان الا انتجتي فرع يعني راك الشركه ديالك الاصليه غادي لك مزيان، كتسمى لونتربريز مير. اكسبانسيون على الاكستيريور. شنو اكسبانسيون على الاكستيريور؟ هي التوسع على النطاق مثلا الخارجي. يعني مثلا كنتي خدام في المغرب وليتي بغيتي تخدم في فرنسا، هذا دليل على انك غادي مزيان في الشركه ديالك. كل ما كنتي غادي مزيان في المغرب ما غاديش تمشي توسع وتصيفط المنتوجات ديالك للخارج. amélioration de la qualité. فاش بنادم كيولي كيخدم على لا كونتيتي وكما قلنا قبيله ليكونومي داشال وكيولي غادي مزيان، كيولي كيخدم حتى على الكاليتي. يعني حتى هذا دليل. اونطري اون بورس، تدخل لا بورس وتحط الاسهم ديالك، هذا دليل على انك شركه متقدمه او ناميه. création de nouvelles activités. bien sûr انك كنتي خدام في واحد لاكتيفيتي مربحه غادي مزيان وعندك الفلوس، يعني كاينين الفلوس من نطاق اخر، كتقول انا نمشي نخدم في اكتيفيتي دو لوتي دو طرافاي، يعني انك توطي من طريقه العمل ديالك. مثلا بارتناريا. شوفوا بعدا باش نقول لكم واحد الحاجه، شتي كاع دوك لي استراتيجي اللي تعرفنا عليهم في لو شابيتر 3 الا شفتوا الفيديو، راه هادو كاملين دليل على الكرواسونس. عرفتي من الاخر غادي جيتكم لها ومازال غادي نتعرفوا عليهم في لي مود دو كرواسونس. ها هما المهم مود دو كرواسونس. عندنا جوج ديال الانواع، عندنا الكرواسونس انترن وعندنا الكرواسونس اكسترن. اشنو الفرق بين الكرواسونس انترن والكرواسونس اكسترن؟ Croissance interne, l'entreprise réalise une croissance en se basant sur ses propres efforts, sans faire intervenir une autre entreprise. يعني في l'entreprise كدير واحد النمو، كدير واحد التطور، ولكن باللي زيفور ديالها، من المؤهلات ديالها، بلا ما تمشي عند شي شركه اخرى تعاونها ولا عند شي بنكه تعطيها شي كريدي. يعني هي بالمؤهلات ديالها، بلي ريسورس ديالها الداخليه، يعني انترن، كتسمى انترن يعني داخل الشركه. ما كتمشيش حتى عند شي حاجه اخرى، ما كديرش شراكه مع حتى شي حد اخر. نعطيكم دابا في اي مود كنقولوا مود دو كرواسونس انترن، كل مود فيه موداليتي. اشنو هما لي موداليتي دو كرواسونس انترن؟ بعدا اشنو هما لي اخر؟ راه هو الانفستيسمون، يعني الشركه كتستثمر بالمؤهلات ديالها الخاصه في الشركه ديالها، يعني راه هو الاستثمار. مزيان انا عارفوا شنو هما لي موداليتي دو الكرواسونس انترن. يما لوغمونطاسيون داكتيف، يعني مثلا مشات شرات لي ماشين، شرات واحد لو بروفي، شرات واحد اللوجيسيال، هادو كلهم ولكن من المؤهلات ديالها، ما مشات حتى لشي شركه اخرى. برودكسيون داكتيف، عقلوا على هاد برودكسيون داكتيف. اشنو هي برودكسيون داكتيف؟ مثلا كونستركسيون دي هانغار، ديفلوبمون دو نوفيل تكنولوجي. يعني مثلا مشات بنات واحد لوزين كاين في بن قرير باش تبقى تخدم فيه، هذا كيتسمى برودكسيون داكتيف. عقلوا على هاد لي موداليتي. ثالث innovation par le lancement de nouveaux produits. يعني شنو دات استراتيجي دو ديفيرونسياسيون، مشات وهي دير واحد المنتوج جديد يلاه خرج، هذه كتسمى كرواسونس انترن. موداليتي innovation par le lancement de nouveaux produits. مزيان دابا غادي ندوزو لا كرواسونس اكسترن. دابا ملي قلنا الكرواسونس انترن انها كدير النمو بدون ما تمشي عند شي شركه اخرى تعاونها، شنو هي كرواسونس انترن؟ هي كدير واحد النمو بالمساعده ديال شركات اخرى. هاي سهله. مزيان قراو فرونسي. l'entreprise réalise une croissance en faisant intervenir une autre entreprise. يما بارتناريا، يما اليانس، يما اكور دو ريغروبمون. فاش كنقول بارتناريا اش من استراتيجيه علاش كنهضر على لا استراتيجي دان بارتيسيون، يعني داكشي تاع فرانشيز و داك لا سيسيون دو ليسانس، يعني كاع هادوك كيدخلوا في البارتناريا. وفاش كنقول ريغروبمون، شنو هي ريغروبمون؟ هي لانتيغراسيون، هي استراتيجي دانتيغراسيون، يعني وحده من دوك الشركات كتمشي فحالها. يعني مثلا يما ندير ابسوربسيون يما فيوزيون. المهم هادشي نتعرفوا عليه مزيان في لي موداليتي. مزيان دابا في لي موداليتي ديال الكرواسونس اكسترن كاينين جوج، كاينين لي موداليتي جوريديك وكاينين
لي موداليتي فينانسي. ركزوا معايا على جوريديك حيت هما اللي كيتعطاو في الوطن. مزيان. موداليتي جوريديك حتى هي براسها فيها جوج الانواع، فيها بارتناريا وفيها ريغروبمون. اشنا هي بارتناريا؟ اشنو قلنا على بارتناريا؟ هي لا استراتيجي دامبارتيسيون. فاش كنا هضرنا على استراتيجي دامبارتيسيون في لو شابيتر 3 الناس اللي شافوا الفيديو فيهم بزاف ديال لي موداليتي وشرحناهم كاملين. عندنا لا سو تريتونس. شنو هي سو تريتونس؟ قسامه، انا كنخدم هذا وانت كتخدم هذا. لا سو تريتونس علاش كنشرحها وكنعاود نشرحها حيت كتعطى. عندنا لا فرانشيز، عندنا لا سيسيون، عندنا لا كونسيسيون، وعندنا فيليال كومول او جوان فونتور، وعندنا لا جي او. وكتزاد عندنا واحد الحاجه اخرى في الكرواسونس اكسترن سميتها لا بريز دو بارتيسيباسيون. شنو هي بريز دو بارتيسيباسيون هادي؟ علاش قلتها؟ حيت بزاف من الاساتذه ما كيذكروهاش ولكن كتعطى في الوطني. شنو هي بريز دو بارتيسيباسيون؟ هي فاش كنشري اسهم وكتولي كتساهم في الاداره ديال ديك الشركه. ماشي هي كتشري اسهم وكتخليهم وكتمشي كتخليهم هما ياخذوا الراي وياخذوا القرارات، لا. بريز دو بارتيسيباسيون هي كتشري الاسهم وكتولي كتساهم معاهم، كتحضر معاهم الاجتماعات الاداره اكسترا. مزيان. هادو بالنسبه للبارتناريا. بالنسبه للغروبمون هما نيت دوك لي موداليتي اللي هضرنا عليهم في لا استراتيجي دانتيغراسيون وتا هما كتزاد فيهم وحده. مزيان. شنو هي فيزيون؟ شنو كنا قلنا على فيزيون؟ هي دو زونتربريز ا اي بي سو ريغروب اي دون نيسانس اون انتربريز سي. يعني ا اي بي كيمشيو فحالهم، ا و بي كيتجمعوا كيعطيو نيسانس لواحد لونتربريز سي. ا و بي كيمشيو فحالهم. L'absorption, il y a une entreprise A achète la totalité d'une entreprise B و B disparaît. حيت فاش كنهضر لك على الانتيغراسيون ولا على الريغروبمون يعني واحد الشركه ما كتبقاش كتمشي فحالها. اوطون كو فاش كنهضر على بارتناريا الشركات بجوجهم كيبقاو وبجوجهم كتبقى عندهم لوتونومي ديالهم، يعني الاستقلاليه ديالهم. مزيان. غادي ندوزو لا سيسيون. يعني انتربريز ا كديفيزا لجوج، النص ديالها كتعطيه لبي والنص ديالها كتعطيه لسي، و ا كتمشي فحالها. وكاينه وحده ديك اللي كتزاد كيتسمى الA P A ولا l'apport partiel d'actifs. اشنا هي نشرحوها؟ Une entreprise A réalisé une croissance en se faisant transférer une partie de l'actif de B. B n'a pas disparu. يعني انا كنحقق واحد النمو ولكن عن طريق اش؟ واحد الشركه اخرى كتعطيني لاكتيف ديالها. اشنا هي لاكتيف؟ يعني كتعطيني مثلا الماتيريال، كتعطيني مثلا الناس اللي كيخدموا، ولكن هي باقيه شركه باقيه مستقله ما ديسباراتش فحالها. كتسمى لابور بارسيال داكتيف. واش فهمتوني اش بنوصل لكم؟ يعني هي كتعطيك لاكتيف ديالها. تجي عقلوا عليها حيت كتعطى في الوطني. كتعطيك لاكتيف، كتعطيك الماتيريال، كتعطيك كتقول لك خدم بهم صافي خذوهم، ولكن هي باقيه. يعني مثلا كنقولوا واحد لاتربريز جا سيزي كتقول لك اش غندير، نبيع هادشي نعطيه لشي شركه اخرى. هادشي كيتسمى موداليتي فينانسيير. من الاخر ثاني هي لاشا دي زاكسيون، شراء الاسهم يا اما من البورصه. وهادو هما الانواع اللي هادو هما لي موداليتي نتعرفوا عليهم دابا. لا نيغوسياسيون ديريكت، يعني l'entreprise négocie directement l'acquisition des actions désirées avec les personnes qui les détiennent. يعني مثلا انا عندي واحد الاسهم، كيجي عندي واحد اخر كيقول لي بغيت نشري الاسهم، كنقول ليه هاك لا يسر. يعني ديريكتومون بيني وبينه. لو راماساج بورسي، يعني هنا كتدخل البورصه في الموضوع. يعني l'entreprise achète des actions désirées par l'intermédiaire de la bourse. L'offre publique d'achat هي كتمشي كتنشر بوبليكمون مثلا في واحد الجورنال باللي راك بغيتي تشري واحد دي زاكسيون مع واحد لو كون ديتيرميني. L'offre publique de vente هي كتمشي كتانونسي تاني بوبليكمون باللي راك بغيتي تشري واحد دي زاكسيون بواحد الثمن. L'offre publique d'échange اشنو هي d'échange؟ هي كتبادل انت وياه، عطيني نعطيك. Vouloir l'entreprise annonce publiquement vouloir échanger des actions déterminées contre d'autres actions. يعني ماشي contre prix, contre d'autres actions également déterminées pendant une période donnée. يعني ببساطة هادو صراحة. Avantages et limites. Bien sûr que la croissance interne عندها avantage وعندها limite. croissance externe عندهم avantage وعندهم limite. هادو خصكم تحفظوهم على الأقل وحدة في الواحد حيت كيتعطاو 100%. croissance interne l'avantage ديالها انك كتحافظ على الاستقلاليه ديالك، conserve son indépendance، stabilité sociale، يعني ما كاينش عندك داك الزعزعه، يعني كتبقى مستقر راسك ما عندك حتى شي مشاكل. l'inconvénient ان الكرواسونس كتكون لونت، يعني كتكون طويله ان ما تعاونش معاك كما كنقولوا يد وحده ما كتصفقش. اسونتي لا سبيسياليزاسيون، يعني ديك السبيسياليزاسيون كتولي شويه، يعني ديما كنعاودوا نفس الخدمه. croissance externe اشنا هما لافونتاج ديالها؟ croissance rapide، يعني الاكس ديال لانكونفينيون ديال الاخرى. خصكم تكونوا ذكيين وتحفظوا داكشي بطريقه ذكيه. دونك croissance rapide يعني دغيا. effet de synergie يعني التكامل، effet de synergie. l'inconvénient
perd son indépendance يعني الاستقلاليه ديالك كتمشي انتما قلنا في لافونتاج ديال الكروسونس انترن كونسيرف لانديبوندونس دابا قلنا perd son indépendance فوالا ولو كو élevé بيان سور راه فاش كتدخل مع شركه اخرى تحط الفلوس صحاح على اجيو مثلا ودير غوغروبمون وتمشي تشري شركه اخرى راه كاينين الفلوس مزيان دابا غادي نخدموا واحد لابليكاسيون فيها كاع هادشي اللي قرينا وفيها حتى لي استراتيجي باش نحاولوا نشرحوا اكثر مزيان هي لابليكاسيون حاولوا توقفوا لو فيديو حتى تجاوبوا على التمارين عاد باش تصنتوا للشرح مزيان انا نقرا لكم دابا مود 2000 confection est prête à porter femme destinée à l'export يعني كتقاد الحوايج ديال العيالات كتصدرهم. Grâce à l'amélioration de la qualité de ses articles, Entreprise Casablancaise a vu son chiffre d'affaires passer de 2 milliards de dirhams en 2014 à 5 milliards de dirhams en 2015. Pour concilier qualité et maîtrise des charges, Mode 2000 confie la réalisation de certains articles à une entreprise en Inde. Bien. Dégager le métier de Mode 2000. باين هي ديك الاولى la confection de prêt-à-porter femme destinée à l'export باينه. قال لك dégager les stratégies de Mode 2000 avec leurs modalités يعني اول استراتيجي بعدا ديما كتكون شنو هي هنايا شنو هي سبيسياليزاسيون يعني ما كايناش ديفيرسيفيكاسيون ياك الا ما كانش ديفيرسيفيكاسيون هما كيخدموا في الحوايج يعني راه سبيسياليزاسيون اشنا هي يعني اش كنديروا مثلا نتوما شوف كي تديروا ديما ديروا هذا الطابلو حاولوا تخدموه بحال هكا الا خدمتوا بحال هكا كتبانوا بلي راكم ذكيين وكتبانوا المصحيح بلي راكم منظمين في الخدمه ديالكم. Donc, spécialisation, justification, mode 2000 exerce un seul métier confection. ديما ديروا الجوستيفيكاسيون عندكم تمشيو تكتبوا لهم ديك الاستراتيجي بوحدها راه بيحسبوها لكم غلطه بحال انا قلينا اما الا درتو جوستيفيكاسيون كتبانوا بلي راكم فاهمين. غراس نمشيو دابا نشوفوا اشنا هي استراتيجي اخرى اشنو قال لك في الاول في ديك الميتي قال لك ديستيني على الاكسبور وحنا في لي موداليتي ديال الانترناسيوناليزاسيون لقينا فيها الاكسبور يعني هما ما كيخدموش في المغرب هما كيصنعوا في المغرب ولكن كيصدروا يعني لا استراتيجي الثانيه هي الانترناسيوناليزاسيون هانتوما كتكتبوا في جوستيفيكاسيون مود 2000 7 vers l'extérieur يعني تتوسع vers l'extérieur اشنا هي لا موداليتي هي الاكسبورطاسيون اشنا هي ثاني واحد الاستراتيجيه اخرى اشنو قالوا لينا pour concilier qualité et maîtrise des charges اشنا هو لو maîtrise des charges قلناها في لا استراتيجي هي لا استراتيجي دو دوميناسيون بار لي كو يعني هاد لونتربريز هادي راه كتحكم في المصاريف ديالها كيتسمى لو maîtrise des charges يعني كتسمى استراتيجي دو دوميناسيون بار لي كو هاهي شفتها فين قالوها في النص pour concilier qualité et maîtrise des charges والاستراتيجي الاخرانيه اشنا هي قالك mode 2000 confie à la réalisation de certains articles à une entreprise en Inde راه ما قالكش بان l'entreprise en Inde قالك واحد المنتوجات تاع واحد لونتربريز فلاني بينا نقادوهم لهم حنا هنا في المغرب يعني شنو درنا معاهم بارتناريا انا غنقاد لك هاد السلعه وانت خلصني وشنو قلنا في لي موداليتي ديال البارتناريا او الموداليتي ديال لامبارتيسيون شنو سميتها هادي سميتها لا سوتريتانس قسمه انا غنقاد لك هادي وانت غتعطيني الفلوس كنكتبوا لهم امبارتيسيون اشنا هي لا جوستيفيكاسيون مود 2000 confie la réalisation des coûts articles à une entreprise en Inde اشنا هي الموداليتي هي لو سوتريتانس دابا غادي نشوفوا la question 3 dégager les indicateurs de croissance et qualifier-les يعني كيفاش نقول لي اين هما اللي كوانتيتاتيف وقول لي اين هما اللي كاليتاتيف غنمشيو للنص ونشوفوا mode 2000 confection de prêt-à-porter femme destinée à l'export انا ما عندنا والو grâce à l'amélioration de la qualité اشنو هي amélioration de la qualité هاتي باينه باللي راه croissance ولكن واش كاليتاتيف ولا كوانتيتاتيف كاليتاتيف حيت ماشي mesurable. Cette entreprise vit que son chiffre d'affaires passe de 2 milliards de dirhams à 5 milliards de dirhams. Et c'est quantitatif. عندنا signature d'une partenariat مع l'Inde. هذه هي un indicateur de croissance bien sûr راه قلناها في داك المثال وعندنا le maîtrise de charge ها هو le maîtrise de charge تا هو راه c'est un indicateur de croissance ها هو le corrigé qualitatif amélioration de la qualité des articles expansion à l'extérieur oui c'est un indicateur de croissance يعني انك توسعتي الى الخارج signature d'une partenariat ou maîtrise des charges بالنسبة للكوانتيتاتيف عندنا augmentation de chiffre d'affaires de 2 milliards de dirhams 2014 à 5 milliards de dirhams. دابا غادي نشوفوا les modes de croissance.
دابا بطبيعة الحال داك النص بلا ما نعاودو نقراو حيتاش راه قريناه. دابا فاش الا قلت لك مود دو كرواسونس اشنو قلنا عليهم؟ فيهم لي زانترن وفيهم ليكسترن. اشنو هو انترن؟ هو داكشي اللي دارت الشركه بالقدرات ديالها. اشنو دات واحد الشيفر دافير réalisation d'un changement positif grâce à ses propres efforts بحال l'augmentation de chiffre d'affaires. المهم نتوما شوفوا فاش يقولوا لكم croissance interne كتبوا لهم هاد الجمله هادي اللي كتبت انا كتبوها لهم. كتبوا réalisation d'un changement positif grâce à ses propres efforts وديروا بين قوسين دوك اللي مثلا كيدلوا على انها داتو بيديها، يعني مثلا l'augmentation de chiffre d'affaires. بالنسبه للاكسترن شنو هي اكسترن؟ هي انها دات واحد المجهود، دات واحد الكرواسانس، ولكن تعاونت مع شركات اخرى. يعني اشنا هي اول حاجه كتبين لينا باللي راه سميتو هي سيناتور دان بارتناريا افيك ليند دو سو-تريتانس. فوالا هي سيناتور دان بارتناريا دو سو-تريتانس افيك اون انتربريز اون ليند. اشنا هي الموداليتي جوريديك؟ اشنا هي الموداليتي هنايا؟ سي اون بارتناريا سو-تريتانس. راه شفناها في سميتو افونتاج ليميت. نتوما راه في السؤال السادس قال لك دوني ان افونتاج، ها هو السؤال، دوني ان افونتاج اي ليميت دو شاك استراتيجي ديغاجي. وراه انا فاش شرحت لكم الفيديو ديال الاستراتيجي قلت لكم ديما حفظوا اون افونتاج اي ليميت حيتاش كيتعطاو في الوطني. دونك انا غادي نعطيكم ان افونتاج اي ليميت، يعني بالنسبه للسبيسياليزاسيون افونتاج ميتريز دو ميتيي، انكونفينيون vulnérabilité domination par les coûts, réalisation l'économie d'échelle يعني انك كتولي كتربح، ou l'inconvénient c'est la concurrence. Internationalisation l'avantage ديالها هي marché vaste يعني كبير، ou l'inconvénient ديالها c'est l'instabilité de taux de change. L'impartition l'avantage ديالها هو l'effet de synergie، و l'inconvénient ديالها هو vol de l'information. حاولوا تحفظوا هادو نيت اللي عطيتكم هنايا يبقاو عندكم في راسكم. تكونوا فهمتوني مزيان. ما تنساوش الا فهمتوش اي حاجه خليوها ليا في كومونتير ولا صيفطوا ليا في الانستغرام لا محافظه. اوسي اللي بغيت نقول لكم هو حاولوا ديروا ابوني وتفعلوا الجرس حيت كما كتعرفوا كنلوح الجديد يوميا. اي على بروشين ان شاء الله.